جه اوضتي وكان عايز يلعب معايا. طب ودي حاجه وحشه لما ملك يلعب معاك؟ اصل بعدها اتغير، اظن انه كان عاوز يأذيني. بعد ما سافرت اضطريت اكلم المستشفى، ما كانش عارف يتنفس لوحده. مش قادر اتاكل القطر ده، مش قطر زهقتيش من السجن اللي عايشين فيه ده؟ ارحم نفسك. ما اقدرش اللي بيحصل لي. بس بتقولي مش نفسك، مالك اللي رجعه مش مالك اللي كنتي تعرفيه. انت مش فرحانه انك فقت ورجعت لنا وهتتلعب معانا؟ حد شافك؟ ما اظنش. مفيش حاجه اسمها ما حدش. احنا عملنا كده عشان بنحبك. أكيد لما هيجوا هيظهر.